Salam alaikum, j'espère تكونوا قاع بخير إن شاء الله. هاد la vidéo concernant l'utilisation de la plateforme Moodle. Donc حبيت نديرها spécialement pour les étudiants de l'Institut de technologie. هكذا. Alors نبداو نشوفوا باختصار كيفاش نستعملوا la plateforme Moodle. Donc premièrement نبداو بلا connexion كيفاش تدخل للكونت تاعك. Donc كي تكون في la plateforme e-learning تروح هنايا connexion. هنايا نحطو le nom d'utilisateur. Imaginons que l'étudiant غلط في الاسم هكذا حط un nom et un mot de passe غلط. كي ندير connexion شوفوا واش راح يعطيني، ما يقوليش بلي le nom تاعك راهو غلط ولا le mot de passe، يقولك la connexion a échoué. donc بزاف دي étudiants اللي جاتهم هذا الميساج عم بالو la connexion راهي ناقصة. هي ماشي la connexion، هي لو مود باس تاعك راك غلط فيه. دونك باش نكونوا كلير لو مود باس تحط توجور لو برينون تاعك هنايا، ومن بعد دير ان بوين هنايا، ما ديرش اسباس، دير ان بوين ومن بعد دير لو نون هكذا فوالا، وهنايا تحط لو مود باس. دونك اون فوا تدخل لو مود باس دير كونيكسيون. دونك كي تدخل هذه هي الانترفاس تاعك. دونك هاد l'étudiant سميناه étudiant exemple، le nom تاعو étudiant exemple هكذا. كي تدخل الانترفاس هذه هي واش عندك هنا لي زوتيليزاتور اللي يكونوا اون لين. هنا عندك مي كور، لي كور اللي بارطاجاوهم لي زونسينيون افيك فو باش تقدر تشوفهم. هامليك فوالا. عندك هنا لو منو برينسيبال هذا. دونك هنا تشوف مي كور، وهنايا لو طابلو دو بور. دونك هاد الانترفاس اللي رانا فيها هي لو طابلو دو بور. تشوف لي كور تاوعك، واذا ما لقيتش لو كور اللي راك تحوس عليه تقدر تروح هنايا تو لي كور، تكليكي تو لي كور، تلقى هنايا لي فاكولتي يخرجوا لك كامل لي فاكولتي. نروحو انستيتو دو تكنولوجي. كي ندخلو انستيتو دو تكنولوجي نلقاو بروميير دوزيام تروازيام اني هكذا. نروحو باغ اكزومبل دوزيام اني. دونك هنا دخلنا دوزيام اني نلقاو جيني دو لو، جيني دي بروسيدي، وهنا نلقاو لي موديل اون كومان. دونك هاد لو موديل يقراوه جي بي و جي او كيما لونجلي، ما تلقاوش داخل هاد الجي بي ولا جي او باسكو سي ان موديل اون كومان، راح يقراوه لي جماعة جيني دلو مع جيني دي بروسيدي. دونك هذا تلقاه خارج لا برونش تاعك هكذا. دونك نحب ندخل باغ اكزومبل جيني دي بروسيدي. كي نكليكي هنايا ديريكت دونك راح يدخل جيني دي بروسيدي. كيما نقدر نكليكي هنايا يفتح لي برك جور اربوريسونس. دونك نشوف لا ليست تاع لي موديل اللي كاينه في جيني دي بروسيدي. نعاود نكليكي هنا نغلقها، نكليكي هنا نفتح تاع جيني دو لو. هاي ليك لا ليست دي موديل كي اكزيست في جيني دو لو هكذا. نروحو باغ اكزومبل جيني دي بروسيدي. نقدر نكليكي هنا باش ندخل ديريكتومون لجيني دي بروسيدي. نشوف هنا لا ليست دي موديل. شاك موديل يقدر يكون فيه اون ديسكريبسيون، يعني تعريف بالموديل هذاك، وهنا لو نون تاع لونسينيون اللي دار الموديل هذاك. هنايا الفوق نلقاو لو شومان تاع البلاصه اللي رانا فيها. حنا رانا انستيتو دو تكنولوجي دوزيام اني جيني دي بروسيدي هكذا. دونك نحب نعاود نرجع انستيتو تكنولوجي نقدر نكليكي ديريكتومون هنايا. نحب نرجع دوزيام اني نكليكي ديريكتومون هنايا. سينون نحب نرجع لو طابلو دو بور ديبي، الانترفاس دو ديبي هذيك، نقدر نكليكي سوا هنايا سوا نجي هنايا طابلو دو بور. دونك كي تتلف لكم توجور في اي بلاصه توجور تقدر تعاود ترجع هنايا لو طابلو دو بور. نكليكي هنايا طابلو دو بور، نرجع مي كور هنايا نشوف كامل لي كور اللي نقدر ندخل ليهم هكذا. نروحو نشوفو باغ اكزومبل ان كور اللي ما نقدرش ندخل ليه. باغ اكزومبل ان كور تاع دوزيام اني تاع بروميير اني باغ اكزومبل. نروحو انستيتو دو تكنولوجي بروميير اني، ندخل باغ اكزومبل مات.
هنا نشوف لو ريزومي تاع الكور. مي كي نجي ندخل لو كور واش نلقى هنايا؟ vous ne pouvez pas vous inscrire à ce cours. دونك علاه؟ باسكو هنا لونسينيون ما حطش هذا ليتيديون باش يشوف لو كور هذا هكذا. دونك الا كان لو كور تابع ليك باغ اكزومبل، انت مقرر لك هذاك الكور وما تقدرش تاكسيدي ليه، دونك لازم تبعث البروف هذاك تقول له باش ياجوتيك كي يدخلك باش تقدر تشوف لو كور هذاك هكذا. درك نعاودو نرجعو نشوفو ان كور اللي نقدرو ندخلو ليه. نعاود نرجع ديريكتومون هنايا بروميير اني، نرجع دوزيام اني Institut de technologie, deuxième année, génie des procédés. نروحو par exemple environnement des pollutions et qualité. Donc كي ندخل هنا نلقى la liste des cours. soit نكليكي directement على le cours، donc يتفتح direct نقراه voilà، soit نقدر نتيليشارجيه. donc هنا نروح هنا نكليكي بلا droite نلقى enregistrer le lien sous. donc ça dépend هنا le navigateur تاعك كل واحد كيفاش يقدر ينريجستري يتيليشارجي لو كور تاعو. هنا ننصحكم توجور كي تدخل الكور ادخل ليه بالكونت تاعك. علاه؟ باسكو لي بروف يقدر يشوف شكون دخل لو كور تاعو ويقدر يتبع، يقدر يدير ميم لابسونس هكذا. دونك دو بريفيرونس تدخل توجور بالكونت تاعك، ما تخليش واحد صاحبك يدخل بالكونت تاعو ويبعث لك لي كور. نعاودو نرجعو دوزيام اني باغ اكزومبل، نروح باغ اكزومبل لو موديول transfert thermique. نشوفو chaque cours عنده une date. دونك هنا لو بروف اللي راهو يكتب لا دات، نورمالمون هذيك لا دات هي تاع لا سيونس تاعو. باغ اكزومبل قال introduction au transfert thermique، هذا ندار لو 5 افريل هكذا. ومن بعد كاين transfert par conduction لو دوزيام كور ندار لو 12 افريل. ومن بعد كاين ان تي دي، ان تي دي ندار في هاد السمانه من 5 حتى لو 12 في هاد السمانه كاين ان تي دي مع لا كوريكسيون تاعو. ومن بعد عندنا لو 19، لو 19 كاين ان اوتر كور. حنا رانا لو 17، حنا اليوم رانا لو 17 افريل هكذا. دونك كي تقرا تعرف بلي هذا الكور مازال ما وصلناش ليه، مي لو بروف حطو على لافونس هكذا. دونك كي تشوف لي دات تقدر تعرف وين تقدر تقرا وين تقدر تحبس هكذا. نروحو درك لو فيدباك باغ اكزومبل هنايا. دونك هنا لو بروف واش دار votre avis sur ce cours، اعطيني انطباعك على الدرس هذا تاع اليوم باغ اكزومبل. دونك ندخل هنايا حبيت نمد une réponse. دونك هذه هي لا كيستيون، quel est votre avis sur ce cours. ajouter une réponse، نكليكي هنايا répondre. دونك هنا عطاني عدة اختيارات. j'ai tout compris، j'ai bien compris، j'ai compris un peu، je n'ai pas bien compris et je n'ai rien compris. قال par exemple أنا فهمت شوية à peu près. ومن بعد remettre vos réponses. donc هكذا تدخل la réponse تاعك. هنا vos réponses ont été enregistrées. donc هكذا راك زدت la réponse تاعك حطيتها في la question في الفيدباك. هنا راني en tant que étudiant. donc غنروحو en tant que prof باش نشوفو le prof كيفاش يشوف les résultats. donc هذا le compte تاع le prof هكذا. نروح le module transfert thermique، ندخلو هنايا الفيدباك، afficher les réponses. donc هنا راني نشوف بلي كاين une réponse اللي هو يقول j'ai compris un peu le cours.
دونك هنا راني نشوف اون سول ريبونس. هنا لو بروف كي يجمع كامل لي ريبونس دي زيتيديون يقدر يدي نظرة على اسكو لو كور تاعو الي كومبريهنسيبل ولا صعيب ولا ساهل، باش يقدر يزيد بالك دي زيكسبليكاسيون ولا يدير ولا يورغانيزي اون سيونس فيديو بور اكسبليكي لو كور هذا هكذا. فوالا درك نعاودو نرجعو ليسباس étudiant، نرجعو لو موديل تاعنا، كليكو هنايا بقالنا لو sondage à propos de ce cours. Donc هنا ندخل par exemple le prof حط un sondage يعني une question يريبوندو عليها كاع لي étudiants باش نشوفو le pourcentage يعني الحالة العامة واش راهم يقولوا على هاد لا كيستيون. ندخلو لهاد لا كيستيون، واش تقول لا كيستيون؟ le cours est très long. est-ce que le cours هذا طويل بزاف؟ le cours est abordable يعني جاي جوست مليح مع la séance accordée ليه. وهنا le cours est très court يعني le cours صغير بزاف. هنا par exemple نجاوب أنا comme étudiant نقول le cours est abordable وبعد enregistrer mon choix. Voilà, c'est bon. هنا راني en tant que étudiant. نعاود نروح en tant que prof كيفاش يشوف la réponse des étudiants. كي يروح le sondage تاعو le prof يكليكي هنا voir les résultats، يخرج له ان طابلو شحال من نومبر دو بيرسون اللي قالوا بلي الكور طويل بزاف، شحال نومبر دو بيرسون اللي قالوا الكور ابوردابل، وشحال لو نومبر دو بيرسون اللي قالوا بلي الكور صغير بزاف هكذا. دونك هكذا يدي نظرة على لو كور تاعو باش يقدر يدير له دي زاميليوراسيون. دونك نعاودو نرجعو هنا لو كونت étudiant، نروحو طابلو دبور. شفنا جينيرالمون كيفاش تاكسيدي لو كور، كيفاش تيليشارجيه، ولو كور اللي ما تقدرش تدخل ليه علاه ما تقدرش تدخل ليه باسكو لو بروف ما حطكش في لا ليست دي زيتيديون اللي يقدروا ياكسيديو لو كور هذاك. دونك نقدر نبعث له ان ميساج باغ اكزومبل باش يعاود يدخلني مع لو جروب اللي يقدروا يشوفوا لو كور هذاك. كيفاش نبعث ان ميساج؟ نقدر نجي هنايا، هنا نكليكي، هنا نكتب لو نون تاع لو بروف ولا تاع ليتيديون اللي حبيت نبعث له ان ميساج. باغ اكزومبل هنا اون طونك étudiant راح نبعث ميساج قال باغ اكزومبل مسيو مولاي، نكتب لو نون ندير اونطري يخرج لي لو بروف. دونك نكليكي عليه نكتب لو ميساج تاعي قال باغ اكزومبل بونسوار مسيو ونبعث le message. قال par exemple je veux poser une question à propos de كاش حاجة par exemple وندير envoyer. دونك هنا نبعث ان ميساج لو بروف. نروح دركا اون طونك بروف، دونك هذا لو كونت تاع لو بروف. نرجع باغ اكزومبل لو طابلو دو بور تاعي، نشوف هنا يجيني نوتيفيكاسيون تاع ميساج. دونك كي نكليكي نلقى هنا ليتيديون هذا بعث لي دو ميساج. دونك كي نكليكي هنايا نلقى لو ميساج تاع ليتيديون نقدر نريبوندي له هكذا. قال باغ اكزومبل هنا راني عطيت له لا ريبونس ويرجع لك لو بروف. دونك هنا اون طونك étudiant كي تاكtualiser راح تلقى une notification تاع la réponse du prof. دونك يجي هنا تلقى la réponse du prof. هنا جو فو كونساي باش تبوزيو دي كيستيون لي بروف تاعكم. علاه لازم تبوسيه نتوما اللي تحرضوهم باش يافونسو. نتوما واش ديروا دركا؟ تسيي تفهم لو كور، تقرا لو كور تاعك،
تسيي تفهمو وتروح للتيدي تحل لي زيكزارسيس. ومن بعد اي حاجه ما فهمتهاش، جاك الكور صعيب جاك طويل، اتفاهم مع صحابك، ديروا ان سوجي دو ديسكوسيون وحطوا له لي رومارك، قال الكور هذا طويل بزاف، باسكو نتوما هما اللي تحركوا لو بروف باش يقدر يموديفي وياميليوري لو كور تاعو. دونك هنا تقدر تبعث ميساج لاي بروف تسقسيه على اي حاجه ما فهمتهاش يعاود يفهمك فيها. الوغ اون ديرنيير شوز، كي نكونوا هنا في لو طابلو دو بور، دونك هذه هي الانترفاس تاع لو طابلو دو بور. هنا هاد لو كوتي رانا نشوفو لي زوتيليزاتور اونلاين هكذا. دونك هنا لو نون تاعك تحب تكون انفيزيبل، تغطي هاد العين هكذا راك انفيزيبل. تحب يشوفوك بلي راك اونلاين، تاكتيفي هاد ليكون. دونك كي تهبط هنايا كاين ان كالندريي. لو كالندريي هذا يقدر لي بروف وميم لي زيتيديون يحطوا دي زيفينمون. باغ اكزومبل حنا رانا اليوم لو 17 هكذا، هنا انا درت اكزومبل دان ايفينمون. باغ اكزومبل le 23 كاين une séance en ligne. هذا c'est un exemple. Donc هنا l'étudiant يقدر يجي هنا يشوف les événements شغل كيما les affichages. Donc l'enseignant حط un événement بلي كاين une séance le 23. Donc نكليكي هنايا نشوف بلي كاين une séance en ligne jeudi le 23 avril à 10h هكذا. كيما l'étudiant يقدر même l'étudiant يكريي un événement, nouvel événement. Un événement مانيش عارف بالك par exemple حاب يدير une séance de révision مع صحابو par exemple. Séance de révision. Par exemple حاب يديرها le 26 avril قال مثلا à 14h00. دير enregistrer. دونك يخرج لك l'événement تاعك هنا يشوفوه صحابك. Une séance de révision. Donc j'espère que رانا ورينا باختصار les fonctionnalités de base كيفاش تستخدموا la plateforme Moodle. واي حاجه ما فهمتوهاش بعثوا لي سواء في فيسبوك سواء في لابواط ايميل s.moulay@univ.dz. والسلام عليكم.